السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة عبدو ميتاليك في حصة جديدة وفيديو جديد في درس méthode PERT. في partie 1 تكلمنا على هاد ال méthode ومنين جات وتطرقنا الى بعض les exercices. دابا غادي نشوفو les exercices اللي كيتحطوا لنا في الامتحان بخصوص هاد ال méthode. غادي نخدمو هاد les tâches ديال واحد projet كيف ما كان، مهم ما كيهمناش السمية ديال ال projet. المهم في هاد l'exercice غنخدمو واحد خمسة الاسئلة. اولا calculer le niveau et le suivi، ثانيا construire le réseau PERT، ثالثا donner le délai total، رابعا chemin critique، خامسا début au plus tard و fin au plus tard و début au plus tôt و fin au plus tôt. نخدمو التمرين على بركة الله. نبداو بأول سؤال، calculer le niveau et le suivi. كيف ما كتشوفوا هاد الجدول اللي عندنا les tâches، les anciennetés و durée و suivi و niveau. يعني شنو هي les anciennetés؟ هي الخدمات اللي كيبداو قبل. مثلا tâche C ما غاديش تبدا تسالي A، و D ما غاديش تبدا كذلك تسالي A، و E ما غادي تبدا تسالي A و B. وعندنا A هي niveau zéro. علاش؟ حيت ما عندناش les anciennetés ديالها، و B كذلك ما عندناش les anciennetés ديالها. اذا tâche اللي من قبل منا شي حاجه كتكون في niveau zéro. اذا نبداو بال suivi هي الاولى. غادي عندنا tâche، نبداو بال suivi. اذا A فين كاينه في les anciennetés؟ كاينه في C وكاينه في D وكاينه في E. اذا A موراها غتكون C و D و E. B في كاينه في E، B كاينه في E، دابا غادي نمشيو C. C فين كاينه؟ كاينه في F. D، D فين كاينه؟ كاينه في G. E فين كاينه؟ كاينه في I. و F فين كاينه؟ كاينه في H. و G فين كاينه؟ كاينه في H. و H فين كاينه؟ ما كايناش. و I فين كاينه؟ ما كايناش. اذا غادي نبداو ب A و B وغادي نساليو ب H و I. دابا غنطلقو les niveaux. les niveaux كيفاش كنحسبوهم؟ بطريقه ساهله. شنو قلنا؟ ال tâche اللي ما قبل منا شي حاجه كتكون في niveau zéro، B ما قبل منا شي حاجه niveau zéro، C عندنا قبل منا A، و A شمن niveau؟ niveau zéro. اذا غادي نزيدو واحد، zéro زائد واحد هي واحد. ديما كنزيدو واحد حيت ملي كنتعقلو من مستوى مستوى كنزيدو واحد. عندنا D شنو قبل منا؟ قبل منا A، و A شمن niveau؟ zéro، نزيدو عليها واحد هي واحد. E اللي قبل منها A و B، A شمن niveau؟ zéro، و B شمن niveau؟ zéro. بجوجهم قد قد، غناخدو غير وحدة. كون كانوا بجوج وحدة عند les niveaux كبر من الاخرى غادي ناخدو الكبيرة هي اللي غادي نزيدو عليها واحد. بما انهم في نفس les niveaux غادي ناخدو غير واحد ونزيدو عليها واحد هي واحد. F ما تبداش تسالي C، و C شمن niveau؟ C niveau واحد، وغنزيدو عليها واحد هي شحال؟ هي جوج. و D شمن niveau؟ غنمشيو دابا ل tâche G. قبل من هاد D، D شمن niveau؟ niveau واحد، D niveau واحد، وغنزيدو واحد ديال القاعدة هي شحال؟ هي جوج. H في F و G، F شمن niveau؟ واحد، و G شمن niveau؟ جوج. اذا شنو قلنا؟ ملي كيكونوا جوج les tâches كناخدو الكبيرة، الكبيرة هي G، نزيدو عليها واحد هي ثلاثة. I قبل منا E، E شمن niveau؟ E شمن niveau؟ واحد، نزيدو على واحد هي جوج. كنكونو كيبان لي هادشي مفهوم، ما فيش شي حاجه ساهله. les suivis كيفاش كتجبدهم؟ كتجبدهم كتشوف ال tâche A، A فين كاينه؟ كاينه في C وكاينه في D وكاينه في E. B كذلك فين كاينه؟ كاينه في E. كتبقى غادا الدعوة بحال هكا. Les tâches اللي قبل من شي حاجة كتكون في niveau zéro، وكنبداو نزيدو غير في واحد. دابا غادي نمشيو للتمرين الثاني، construire le réseau PERT. باش نصاوبو واحد réseau PERT، اولا كنمشي نشوفو les niveaux، شحال عندنا من niveau. عندنا niveau zéro و niveau واحد و niveau جوج و niveau ثلاثة. Niveau zéro و niveau واحد و niveau جوج و niveau ثلاثة. هاهما خرجناهم من الجدول. ثاني حاجة كنشوفو niveau zéro إلا tâche فيها A و B، بدينا نديرو A و B. Niveau واحد شحال من tâche فيها C وفيها D و E، C و D و E. Niveau جوج F و G، F و G و I. Niveau ثلاثة فيها tâche، فيها H، tâche H. المرحلة اللي من بعد كنمشيو كل niveau كنصاوبو واحد المربعات. Niveau zéro شحال فيها من tâche؟ فيها جوج، اذا غادي نصاوبو جوج ديال المربعات، كل مربع غادي نقسمو على جوج. Niveau واحد شحال فيها من tâche؟ فيها ثلاثة، اذا غادي نصاوب ثلاثة. Niveau جوج شحال فيها من les tâches؟ ثلاثة كذلك. Niveau ثلاثة شحال فيها من tâche؟ فيها وحدة، اذا غادي نصاوبو خانة وحدة. إذا كل مربع غادي نحطو فيه ال tâche ديالو. عندنا A B C D D E E، عندنا F و G، F و G و I، الأخرى H. النص الثاني شنو كنديرو فيه؟ كنديرو فيه شحال فيها ديال الخدمة. A فيها 8 أيام، B فيها 6 أيام، C فيها 5 أيام، D 5 أيام، E 4 أيام. نديرو تاني مرحلة، كنمشيو دابا كنخدمو بال suivi. خدمنا ب les tâches وب les durées، دابا غادي نمشيو نخدمو. اول حاجة خدمنا ب les niveaux، ها حطيناهم كل niveau حطينا منه تحت tâche ديالها. من بعد خدمنا بال durée، كل tâche درنا عطيناها ال durée ديالها. من بعد دابا غادي نخدمو بال suivi، يعني بحالاش. دابا غادي نشوفو A فين هي، A هي هادي. A قبل منها والو، ها هي قبل منها والو، من موراها هي ال suivi، من موراها السي والدي والاو، من موراها السي والدي والاو. اذا غنديرو سهم من الوسط عند C، غنديرو عند D، وغادي نديرو عند ال E، ياك. غنمشيو ل B، B من موراها والو، ها هي من موراها والو، شكون قدامها؟ قدامها E. اذا B غتمشي عند E. غنمشيو C، C C موراها F و D موراها G و E موراها I، F موراها H، ديما كنديو من الوسط، و G موراها H و I هي الاخرى. ركزوا معايا في هادي، I هي الاخرى و H هي الاخرى، ولكن كاين واحد اللعيبه، شنو هي؟ هي ان H في niveau 3، يعني هاد الخدمة راه بز منها ما تسنى تسالي هاد الخدمة هاديك من ال projet. اذا غادي نديو ليها السهم ديالها حيت هادي في ال niveau 3، هادي هي ال tâche الاخرى وهادي شي هي ال tâche الاخرى، ولكن هادي tâche هادي فايتها في les niveaux، اذا غادي تمشي عندها. دابا سالينا le niveau، هذا هو. دابا درنا السؤال الثاني، construire le réseau PERT. دابا قال لك عطيني السؤال الثالث، donner le délai total. كيفاش غادي نحسب، كيفاش غادي نحسبو هاد le délai total؟ ركزوا معايا شنو قلنا. قلنا في les niveaux.